حبايب قلبي عاملين ايه؟ يلا بينا نبدأ الدرس بتاعنا النهارده. يلا بينا، مش هعرفك عليا بقى، انت عارفني من زمان. يلا بينا نبدأ الدرس بتاعي النهارده. الدرس بتاعنا اسمه المهن في بلدنا، تمام؟ طيب، لو انت ما تعرفنيش انا ميس خلود طه، حضرتك هنا في الجغرافيا. الدرس بتاعنا اسمه المهن في بلدنا. السكان بتوعنا بيشتغلوا في مهن كتير، طبعا زي ما احنا عارفين كل واحد بيشتغل في شغلانه معينه، مفيش حد بيشتغل في شغلانه واحده، ومفيش ان انا الاقي كل الناس بتشتغل نفس الشغلانه. كل واحد ليه شغله وكل واحد ليه دوره، وكل ما الناس عملت دورها كل ما البلد دي كانت متقدمه. فانا هلاقي ان كل واحد بيشتغل في حاجه معينه، ولازم اننا نعمل ايه؟ قال لك لازم نحترم كل المهن دي. ليه لازم احترم كل المهن دي؟ قال لك ده انت كمان لازم تحترمها ولازم تتعاون معاها. طب ليه؟ ولازم كمان تساعد الشخص ده في عمله. ليه؟ قايل لك هنا، اقول لك سؤال: بما تفسر يجب عليك التعاون والاحترام. لو انا قلت هنا بما تفسر يجب علينا التعاون والاحترام مع اصحاب المهن. ليه لازم اتعاون او اتعامل باحترام مع اصحاب المهن؟ قال لك من اجل مستقبل افضل. يعني ايه مش الكلام ده؟ هقول لك هنا، وليكن مثلا عامل التوصيل، ومش عامل التوصيل بس، اي ناس مثلا لما حضرتك تطلب اوردر ويوصلك الاوردر ده على البيت، هل ده معناه ان انا هنا لازم اتعامل مع الشخص ده باحترام، ولا لازم ان انا اعامله وحش؟ لا يا ميس، لازم ان انا اتعامل معاه باحترام. طيب، هو انا ينفع ان انا مثلا اسيب المندوب ده على الباب بالساعتين عشان بس انا مكسله اقوم افتح له؟ لا يا ميس، ما ينفعش كده. طيب، ينفع ان انا ما ردش على المندوب ده، او ان انا اتعامل معاه باسلوب وحش لمجرد ان هو جايب لي الحاجه اللي انا طالباها؟ لا يا ميس، ما ينفعش اتعامل معاه كده. طب ينفع اتكلم معاه باسلوب وحش؟ لا. طب اتخانق معاه؟ لا. طيب بتاع ده، طب العب معاه؟ لا. طيب هنا ارمي له حاجته في الشارع؟ لا. ايه اللي انت بتعمليه ده؟ ما ينفعش ده، كل الحاجات دي ما تنفعش. طيب، مدرس جاي لك البيت، هل ينفع تكلمه وحش؟ لا. طب ماشي، اتخانق معاه؟ لا. طب رد عليه وحش؟ لا. دكتور جاي بيعالجك، هل ينفع ان انت ما تساعدهوش؟ لا، ما ينفعش. طيب، هل ينفع ان انت تكلمه بطريقه وحشه؟ لا برضه ما ينفعش. طيب، ليه لازم ان انا احترم كل واحد بيشتغل في حاجه معينه؟ قال لك ان انا لازم اعمل كده عشان ابني مستقبل افضل. لان هنا لو الدكتور لقاك انت مش محترمه، فهيعمل ايه؟ هيروح لمكان الناس بتحترمه فيه، اللي هو هيسافر يروح لبلد تانية. ولو المدرس لقاك انت مش بتحترمه، فهيعمل ايه؟ نفس الحاجه، هيروح لمكان الناس بتحترمه فيه، اللي هو هيسافر بلد تانية. فانت لو كل الناس اتعاملت مع اصحاب المهن اللي هي الناس اللي شغاله بطريقه مش كويسه، هتلاقي كل واحد بيعمل ايه؟ بيسيب الشغلانه اللي هو مشغلها ويروح يشتغل في حاجه تانية، او ان هو يسافر اصلا بلد تانية. فبالتالي لو كل واحد بيشتغل حاجه معينه طلع من البلد دي، ايه اللي هيحصل؟ مش هيبقى فيه اصلا شغلانه، ولا هيبقى فيه بلد، ولا هيبقى فيه اي حاجه. طيب، عشان كده لازم نعمل ايه؟ لازم نعمل حاجتين: اتعاون معاهم يعني اساعدهم، وكمان نحترمهم. يبقى لازم علينا ايه؟ حاجتين. مين هما الحاجتين؟ تعاون واحترام. مين هما الحاجتين؟ تعاون واحترام. مين هما الحاجتين؟ تعاون واحترام. طيب، ليه لازم يكون في تعاون واحترام مع اصحاب المهن؟ من اجل مستقبل افضل، لان ده بيخليني ابني مستقبل احسن. يبقى ليه لازم اتعامل معاهم بتعاون واحترام؟ ليه لازم اتعامل معاهم بكل احترام؟ من اجل مستقبل افضل. من اجل مستقبل ايه؟ افضل. من اجل مستقبل ايه؟ افضل. يبقى لكل مهنه لازم اتعامل بقى باحترام. طب ليه؟ من اجل مستقبل افضل. من اجل مستقبل ايه؟ افضل. لو هنا تفتكر بقى، تخيل من غير الدكتور، تعرف تعيش من غير الدكتور؟ لا. تعرف تعيش من غير المدرس؟ لا. تعرف تعيش من غير المهندس؟ لا. طب تعرف تعيش من غير خباز العيش؟ لا، معرفش ان انا اعيش من غيرهم دول. طيب، مش عارف تعيش من غيرهم. ليه؟ لان كل واحد بيعمل لك ايه؟ كل واحد بيعمل لك دور. كل واحد بيعمل لك ايه؟ دور. فهنا من غيره هتكون الحياة ايه؟ من غيره هتكون الحياة صعبة. اذا لو مهنة من المهن اختفت، من غيره هتكون الحياة ايه؟ هتكون الحياة صعبة. فكل مهنة ليها الأهمية بتاعتها، وكل فرد ليه دور، الدور ده بيخدم المجتمع بتاعه. يبقى كل مهنة ليها أهميتها، إن هي مهمة وليها دور كبير، وكمان هلاقي إن كل فرد ليه دور بيخدم المجتمع بتاعه. يبقى كل مهنة ليها الأهمية، وكل مهنة ليها دور. كل مهنة ليها أهمية، وكل مهنة ليها إيه؟ دور بيخدم المجتمع. المهن متنوعة بقى في مصر، في مهن كتير. طب زي ايه؟ قال لك ده في مهن مرتبطه بالزراعه، في مهن مرتبطه بايه؟ بالزراعه. في مهن كمان مرتبطه بالصناعه والتجاره. في مهن كمان مرتبطه بالخدمات. يبقى تاني،
كل مهنة في حياتنا ليها دور، كل مهنة في حياتنا ليها ايه؟ دور، كل مهنة في حياتنا ليها ايه؟ دور. تمام؟ الدور ده احنا هنا مهم ولا مش مهم؟ مهم جدا يا ميس. طيب تمام، كل مهنة ليها دور ولكل فرد ليه دور. طب هنا المفروض بقى ان انا عندي مهن مرتبطة بايه؟ مهن مرتبطة بايه؟ بالزراعة، مهن مرتبطة بالصناعة والخدمات، بالصناعة والتجارة، ومهن مرتبطة بالخدمات. يبقى في مهن مرتبطة بالزراعة، وفي مهن مرتبطة بالصناعة والتجارة، ومهن مرتبطة بالخدمات. مهن مرتبطة بايه؟ بالخدمات. مهن مرتبطة بالزراعة زي ايه؟ طبعا الزراعة هي الاساس بتاعتنا. ليه؟ بتاكلني. طب هو انت تعرف تعيش من غير اكل؟ لا. انا اعرف اعيش من غير اكل؟ لا طبعا. فبالتالي هنا المهنة دي مهمة ولا مش مهمة؟ مهمة. دي اساس لتقدم البلد ولا لا؟ اساس لتقدم البلد. طب ليه؟ عشان بتوفر لي ايه؟ زراعة. يبقى هتوفر لي ايه؟ الاكل اللي انا باكله. يبقى اذا هي بتوفر لي الغذاء اللي بنحتاج اليه. يبقى هي بتوفر لي ايه؟ الغذاء، الاكل اللي بنحتاج اليه. يبقى كده الزراعة هي اساس لتقدم بلدنا ولا لا؟ اساس. طب بتوفر لي ايه؟ بتوفر لي الغذاء اللي بنحتاج اليه. يبقى اذا الزراعه هي اساسيه لتقدم البلد. ليه؟ عشان بتوفر ايه؟ بتوفر الغذاء. يعني ايه الغذاء؟ الاكل. بتوفر الغذاء اللي بنحتاج اليه، بتوفر الغذاء اللي بنحتاج اليه. طيب مين هم المهن المرتبطه بالزراعه؟ قال لك في 2: مزارعين، الفلاحين والصيادين. الفلاحين والصيادين. الفلاحين هلاقي ان هم دورهم حاجه. طب بيعملوا ايه؟ قال لك دول بيزرعوا الارض بمختلف المحاصيل، يعني في محاصيل كتيرة بيزرعوها. طب زي مين؟ زي القمح والرز. يبقى هنا الفلاحين بيعملوا ايه؟ بيزرعوا. طب بيزرعوا ايه؟ حاجات كتير. زي ايه؟ قمح ورز. زي ايه؟ قمح ورز. طيب الفلاحين بيعملوا ايه؟ قال لك دول بيربوا دواجن. ايه الدواجن دي يا ميس؟ اللي هي الفراخ يعني. طب بياخدوا منها ايه؟ تفتكر الفرخة باخد منها ايه؟ فراخ يا ميس. باكل منها فراخ. ايوه اللي هي ايه يعني؟ لحوم يا ميس. ماشي يا حبيبي. وبتاخد منها ايه تاني؟ واحد فيكم يقعد يفكر كده يبقى اذكى اخواته، يقعد يفكر كده ومش عارف هو بياخد من الفرخه ايه. وحصلت بالفعل ان في ناس ما كانتش عارفه، كانت ناسيه ان هي بتاخد من الفراخ البيض. فانا عندي هنا ان المزارع الفلاح لما بيجي يزرع اغلبهم بيربوا جنبها شويه حيوانات. الحيوانات دي بياخدوا منها ايه؟ لحوم والبان وبيض. بياخدوا منها ايه؟ لحوم والبان اللي هو اللبن اللي بنشربه، وبيض. بناخدوا منها ايه؟ لحوم والبان وبيض. يبقى بناخدوا منها ايه؟ لحوم والبان وبيض. بعد كده الصيادين. الصيادين دول بيشتغلوا في ايه؟ صيد الاسماك. بس كده. بس كده. بس كده يا ميس. طيب صيد الاسماك انا بصطاد منين؟ قال لك انا بصطاد من مكانين: من البحرين الاحمر والمتوسط. من البحرين الاحمر وايه؟ والمتوسط. من البحرين الاحمر وايه؟ والمتوسط. يبقى هنا انا بصطاده منين؟ من البحرين الاحمر والمتوسط. يبقى انا بصطاده منين؟ من البحرين الاحمر والمتوسط. طب بصطاد من حته تانية؟ بصطاد من مكان تاني. مين هو؟ نهر النيل. مين هو؟ نهر النيل. يبقى اذا الصيادين انا بصطاد من البحرين الاحمر والمتوسط ومن نهر النيل. طيب انا بشتغل في ايه كمان؟ احنا بنشتغل كمان في المزارع السمكيه. احنا بنشتغل في ايه؟ في المزارع السمكيه. يبقى الصيادين بشتغل في صيد الاسماك، وكمان بشتغل ان انا بصطاد سمك من البحرين الاحمر والمتوسط. وكمان بصطاد منين؟ من المزارع السمكيه. من المزارع ايه؟ السمكيه. يبقى انا هنا بشتغل في ايه؟ صيد الاسماك من البحرين الاحمر والمتوسط. ونهر النيل بجيبه منين؟ من المزارع السمكيه. طب الفلاحين دول هم بيشتغلوا في ايه؟ بيزرعوا الارض وبيزرعوا حاجات محاصيل. زي مين؟ قمح ورز. زي مين؟ قمح ورز. طيب بيعملوا ايه؟ قال لك دول بيربوا بقر ودواجن. عشان ايه؟ انتاج اللحوم والالبان والبيض. انتاج اللحوم والالبان والبيض. يبقى تاني بيربوا البقر والدواجن عشان ينتجوا ايه؟ لحوم، البان، بيض. مين هم؟ لحوم، البان، بيض. فبالتالي لو انا بصيت كده هلاقي ان المهن دي مرتبطه برضو بالطبيعه، وبتاكد على اهميه التعاون. يعني ايه بتاكد على اهميه التعاون؟ هو المزارع يعرف يزرع لوحده؟ يعني واحد عنده ارض مساحتها كبيره، هل الارض دي يعرف ان هو يزرعها؟ هل الارض دي يعرف ان هو يزرعها لوحده؟ لا يا مش مجهود كبير عليه.
فبالتالي لازم هيكون معاه ناس كتير، يبقى إذا إن هما لازم يتعاونوا مع بعض ويساعدوا بعض. الصياد هو يعرف يرمي شبكة ويصطاد لوحده؟ لا يا ميس، برضو مجهود كبير عليه لو هو هيصطاد كمية كبيرة. نفس الكلام، فإذا الصياد لازم برضو إن هما يتعاونوا مع بعض ويشتغلوا مع بعض في حرفة الصيد. يبقى هنا الزراعة والصيد هي مهن مرتبطة بإيه؟ مهن مرتبطة بالزراعة. الفلاح بيزرع بيربي لك الحيوان، والمزارع السمكية هلاقي إن هي بيصطادوا من البحرين الأحمر والمتوسط ومن نهر النيل، وبرضه من الترع ومن المزارع السمكية، وخدها من عندي بحيرة ناصر بيصطادوا منها. طيب المهن دي بتظهر ايه؟ مدى ارتباطه بالإنسان وأهمية التعاون، يعني احنا لازم كلنا نتعاون مع بعض. طيب في مهن بقى مرتبطة بالصناعة والتجارة، قالك إن المهن دي بتعمل ايه؟ بتلبي احتياجات السكان، يعني هنا بتدي حاجة السكان اللي احنا عايزينها. يبقى المهن دي بتعمل ايه؟ بتلبي احتياجات السكان. بتعمل ايه؟ بتلبي احتياجات مين؟ السكان، بتلبي احتياجاتنا كلنا اليومية. فانا عندي مثلا هنا مين المهن المرتبطة بالصناعة والتجارة؟ مين بيصنع لي؟ قالك عندي مثلا أول حاجة المهندسين والعمال. بيعملوا إيه المهندسين دول؟ قالك دول بيحولوا المواد الخام. إيه يا ميس المواد الخام دي؟ هقولك إن المواد الخام اللي هي لازم ان انا احولها لشكل تاني عشان اعرف استخدمها. يعني مثلا هنا القطن، هو انا لازم ان انا اعرف اطلعه من المكان بتاعه اللي هي الارض وبعدين اروح استخدمه على طول، ولا لازم اوديه المصانع؟ يا ميس ما احنا ممكن نستخدمه في بتاع ده في وقت الجروح. هقول لك حتى لو كده لازم يروح مصانع عشان يتعقم، فيعرفوا ان هم يستخدموه في ان هو مثلا لو في حد متعور يعملوا الجرح بتاعه. تمام. طيب هنا بقى هو انا طول حياتي اصلا هستخدمه في ان انا اعمل له الجرح بتاعه، ولا اعمل ايه بالظبط؟ لا يا ميس، ما اكيد لازم استخدم القطن ده في حاجه تانية. الله يفتح عليك. فاذا ان انا لازم القطن ده يروح لمصانع عشان القطن يتحول لقماش، والقماش يتحول لهدوم، القطن يتحول لخيوط، والخيوط تتحول لقماش، والقماش يتحول لهدوم احنا اللي بنلبسها. فاذا دي اسمها ماده خام. مثلا الحديد، هو انا ينفع اطلعه من مكانه واستخدمه على طول، ولا لازم انه بيروح مصانع عشان يتشكل؟ بيروح مصانع يا ميس. فاذا الحديد ده كده اسمه ايه؟ ماده خام. يبقى الماده الخام دي اللي هي حاجه انا بحولها من شكل لشكل تاني. يبقى اذا هنا المهندسين والعمال بيعملوا ايه؟ بيحولوا المواد الخام. بيحولوا المواد الخام. طب بيحولوها لايه؟ لمنتجات. بيحولوها لايه؟ لمنتجات بنستخدمها. طب زي ايه؟ ملابس واساس وسيارات. زي ايه؟ ملابس واساس وسيارات. ملابس واساس وايه؟ سيارات. ملابس واساس وايه؟ سيارات. يبقى انا بحول المواد الخام دي لمنتجات زي ملابس واساس وسيارات. لمنتجات زي ايه؟ ملابس واساس وسيارات. طيب التجار، قالك ان التجار بيعرضوا المنتجات في الاسواق والمحلات. يعني هنا هم بياخدوا المنتج اللي اتعمل من المهندسين والصناع ويروحوا بقى يودوه على فين؟ على المحلات. فاذا ده بيكمل ده، واحد بيصنع التاني بيعمل ايه؟ يروح نقله على المحل على طول ويشتري. يبقى كده التجار بيعملوا ايه؟ بيعرضوا المنتجات في الاسواق والمحلات. طب ليه؟ عشان نقدر نشتريها بسهولة. يبقى هنا بيقول لك بما تفسر يعرض المنتجات في الاسواق والمحلات. قال لك للتمكن من شرائها بسهولة. للتمكن من شرائها بايه؟ بسهولة. طب المهندسين بيعملوا ايه؟ والعمال بيحولوا المواد الخام لمنتجات نستخدمها احنا. زي ايه؟ ملابس اساس سيارات. مين هم؟ ملابس اساس سيارات. طيب برضو نفس الكلام، لازم هنا المهندس ده يشتغل لوحده ولا يشتغل مع ناس؟ هيشتغل مع ناس. طيب التاجر ده يشتغل لوحده ولا يشتغل مع ناس؟ برضه هيشتغل مع الناس. فاذا لازم ايه؟ لازم هنا تعاون ما بين الافراد، لازم نساعد بعض، لازم يبقى في عمل منظم عشان اوفر السلع والخدمات. يبقى لازم تعاون، لازم عمل منظم. يبقى لازم نعمل حاجتين. مين هما؟ التعاون والعمل المنظم. مين هما؟ التعاون والعمل المنظم. مين هما؟ لازم اعمل ايه؟ حاجتين. مين هما الحاجتين؟ التعاون والعمل المنظم. التعاون والعمل ايه؟ المنظم. لازم اتعاون معاهم عشان اقدر اشتري المنتجات بتاعتي. في مهن بقى مرتبطة بالخدمات. يعني ايه؟ واحد بيشتغل بس الشغلانة دي خدمة ليك. يعني مثلا المدرس ماشي يشتغل. طيب خدمة ولا مش خدمة؟ خدمة في ايه يا ميس؟ ما هو بيعلمك. هتعرف تعيش من غير المدرس؟ لا. اذا المدرس بيديك ايه؟
خدمة. طيب الدكتور بيعالجك، هتعرف تعيش من غير الدكتور؟ لا، إذا الدكتور بيديك إيه؟ خدمة. السباك، تعرف تعيش من غير السباك؟ طيب يا ميس أعرف أعيش من غيره عادي. هقول لك حنفية باظت، هتعرف تصلحها؟ لا يا ميس. فبالتالي السباك برضو بيعمل لك إيه؟ خدمة. فالمهن المرتبطة بالخدمات ده واحد بيشتغل عادي، بس في نفس الوقت الشغلانة بتاعته دي هي خدمة. يعني أنا مثلا أنا مدرسة، فكده أنا بعلمك وبديك إيه؟ أنا بديك خدمة من عندي. تمام؟ يبقى أنا عندي هنا مهن مرتبطة بالخدمات. طب زي مين؟ زي مثلا ضابط الجيش. بيعمل ايه ضابط الجيش ده؟ بيدافع عن الوطن ويحميه. بيدافع عن الوطن وايه؟ يحميه. بيدافع عن الوطن وايه؟ يحميه. طيب بيدافع عن الوطن يعني بيدافع عن حدود الوطن. لو حد اي دولة حاولت تهجم عليا فالجيش ده هو اللي بيحاربها. تعرف بقى تعيش من غيره؟ لا. تعرف تحل محله؟ لا، ما ينفعش طبعا. يبقى ضابط الجيش ده بيعمل ايه؟ بيدافع عن الوطن وبيحميه. بيدافع عن الوطن وايه؟ وبيحميه. تاني حاجة عندي هو الطبيب. الطبيب معروفة بيعمل ايه؟ بيعالجك. يعني هنا الطبيب بيعالج المرضى. يبقى الطبيب بيعمل ايه؟ طبيب بيعالج المرضى. ضابط الجيش بيدافع عن الوطن وبيحميه. بيدافع عن الوطن وبيحميه. طب المعلم، قال لك ده المعلم ده هو الاساس، هو ده الاساس والباقي شنط وكيس. ازاي يا ميس؟ قال لك هقول لك ان انا هنا المعلمه وانت قدامي طالب. انت عارف انت عايز تطلع ايه؟ ميس نفسي اطلع مهندس، نفسي اطلع دكتور، نفسي اطلع محامي. وممكن ان انت تطلع الحاجه اللي نفسك فيها، ممكن لا، ممكن تطلع حاجه تانية. اذا المعلم هما بيعمل ايه؟ انا قدامك المعلمه، او اي معلم قدامك هو اللي بيخرج المهندس على الدكتور على المحامي على المدرس على كل حاجه. فاذا المهندس او المعلم ده، المهندس ده طلع من تحت ايد مين؟ معلم. عامل النظافه والسباك طلع من تحت ايد مين؟ معلم برضه. يبقى اذا هنا المعلم هو الاساس. ليه؟ لانه بيجهز المتعلمين لكل المهن دي. تمام؟ يبقى المعلم بيعمل ايه؟ بيجهز المتعلمين لكل المهن دي من خلال ان هو بيديله معارف وعلوم، بيعلمك يعني وبيبني العقول. يبقى بيجهز المتعلمين وبيبنوا المعارف، وهنا العقول. بيبنوا المعارف وايه؟ والعقول. يبقى تاني بيجهز المتعلمين بأهم العلوم وبيبنوا المعارف وايه؟ والعقول. يبقى المعلم بيعمل ايه؟ بيجهز المتعلمين. بيجهز مين؟ المتعلمين. وبيديله ايه؟ قال لك ده بيديله المعارف وبناء المعارف وبناء العقول. يبقى بيجهز المتعلمين بأهم العلوم، بيجهزه ان هو بيديله ايه؟ المعلوم والمعارف وبناء العقول. طب الشرطي بيعمل ايه؟ الشرطي يحافظ على الامن. الشرطي يحافظ على الامن. الشرطي يحافظ على ايه؟ الامن. الشرطي بيحافظ على ايه؟ الامن. عامل النظافه معروفه بينظف الشوارع. عامل النظافه بينظف الشوارع. عامل النظافه بينظف ايه؟ الشوارع. طيب عامل التوصيل اللي هو المندوب التوصيل او الدليفري بيعمل ايه؟ بيوصل السلع والمنتجات للافراد. بيوصل لك حاجتك لحد البيت بدل ما تنزل تجيبها، وفي الاخر حضرتك بتتريق عليه عشان هو عامل توصيل. لا، المفروض ان انا اعمل ايه؟ احترم كل عامل. زي ما هو انت ليك احترام في المجتمع، برضو العامل ده ليه احترام في المجتمع بتاعه. يبقى هنا العامل ده بيعمل ايه؟ بيوصل السلع والمنتجات للافراد. بيوصل ايه؟ بيوصل السلع والمنتجات للافراد. طيب السباك بيعمل ايه؟ قال لك ده السباك بيركب المواسير الميه ويصلحها. يبقى السباك بيعمل ايه؟ بيركب مواسير الميه ويصلحها. طب الميكانيكي، الميكانيكي بيصلح السيارات. الميكانيكي بيعمل ايه؟ بيصلح السيارات. الميكانيكي بيعمل ايه؟ بيصلح السيارات. بيصلح لك العربية يعني. طيب السواق بيعمل ايه؟ بينقل الاشخاص والبضايع. بينقل الاشخاص والبضايع، سواء الباص اللي حضرتك بتركبه الصبح، سواء المشروع اللي حضرتك بتركبه، سواء بتاع ده الاتوبيس. اي سواق ده كده بيعمل ايه؟ ده بيعمل لك حاجتين: بينقل الاشخاص والبضايع. بينقل مين؟ بينقل الاشخاص والبضايع. كمان هلاقي عمال المقاولات. بيعملوا ايه عمال المقاولات ده؟ وخلي بالك بقى عشان دي مهمة، لان دي الحاجة اللي انت هتتلخبط فيها. قال لك عمال المقاولات دول بيقوموا بثلاث حاجات. مين عمال المقاولات دول يا ميس؟ هقول لك ده المهندس اللي بيبني لك البيت ومعاه العمال بتوعه. دول بقى بيعملوا ايه؟ بيقوموا باعمال البناء. لما هنا واحد يجي يشتري مثلا ارض وعايز يبني عليها عمارة، هو عايز يقوم باعمال البناء. طيب ايه هي اعمال البناء؟ دهانات ومحارة ونقاشة. مين هم؟ دهانات ومحارة ونقاشة. مين هم؟ دهانات ومحارة ونقاشة. مين هم؟
دهانات ونحارة ونقاشة. يبقى مين هم؟ دهانات ومحارة ونقاشة. دهانات وايه؟ ومحارة ونقاشة. دهانات والمحارة وايه؟ والنقاشة. دهانات ومحارة وايه؟ والنقاشة. الدهانات ان هم بيدهنوا البيت بالالوان اللي انت عايزها، المحارة اللي هم بيعملوها بالاسمنت، والنقاشة اللي هو بيبيضوها. يعني برضو لازم اعمل ايه لاصحاب المهن دي؟ لازم احترمهم واقدر مجهودهم. لازم اعمل ايه؟ لازم ان انا احترمهم واقدر مجهودهم. يبقى لازم اعمل ايه؟ لازم احترمهم واقدر مجهودهم. طيب كده دي المهن المرتبطة بالخدمات. طيب في مهن بقى اسمها مهن مستقبلية. يعني ايه مهن مستقبلية؟ قال لك دي مهن ما كانتش موجودة خالص قبل كده ولكنها ظهرت. ايه اللي ظهرها؟ قال لك ظهرت بفضل حاجتين، تقدم علمي وتكنولوجي. يبقى ظهرت بفضل حاجتين، تقدم علمي وايه؟ وتكنولوجي. تقدم علمي وايه؟ وتكنولوجي. يبقى كده المهنة دي ظهرت بفضل حاجتين، ايه هما؟ التقدم العلمي والتكنولوجي. يعني ظهرت بفضل وجود التكنولوجيا، ولولا وجود التكنولوجيا ما كانتش ظهرت الحاجات دي. طيب يبقى المهن المستقبلية هي مالها؟ هي مهن لم تكن موجودة من قبل. لما أقول لك هنا ما المقصود بالمهن المستقبلية، يقول لك هي مهن لم تكن موجودة من قبل. هي مهن لم تكن موجودة من قبل ولكنها ظهرت بفضل ايه؟ بفضل التقدم العلمي والتكنولوجي. بفضل التقدم العلمي وايه؟ والتكنولوجي. يبقى ظهرت ظهرت مهن جديدة. تاني، يبقى ظهرت مهن جديدة. ظهرت بفضل ايه؟ ظهرت بفضل التقدم العلمي والتكنولوجي. ظهرت بفضل التكنولوجيا. يعني طب زي مين؟ زي عندي مبرمج الحاسوب. زي مين؟ مبرمج الحاسوب. ايه ميس مبرمج الحاسوب ده؟ مبرمج الكمبيوتر اللي هو بتاع البرمجة. بيعمل ايه؟ ده بيصمم برامج إلكترونية. يعني بيعمل لك الابليكيشن اللي موجود على تليفونك زي الزوم، الألعاب اللي انت بتعملها، مثلا برنامج الفيسبوك، الواتساب كده. يبقى مبرمج الحاسوب بيعمل ايه؟ مبرمج الحاسوب بيعمل ايه؟ بيصمم البرامج الإلكترونية. بيصمم البرامج الإلكترونية. يبقى مبرمج الحاسوب بيعمل ايه؟ بيصمم البرامج الإلكترونية. بيصمم البرامج الإلكترونية. تمام؟ طب مصمم الألعاب بيعمل ايه؟ بيبتكر ألعاب جديدة. يبتكر ألعاب جديدة. يبقى إذا خلي بالك، لو لقيت هنا يقول لك مين صاحب المهنة دي، لو لقيت كلمة برامج تبقى مبرمج الحاسوب. لو لقيت كلمة برامج تبقى مين؟ مبرمج الحاسوب. لو لقيت كلمة برامج تبقى مين؟ مبرمج الحاسوب. لو لقيت كلمة ألعاب يبقى هنا لو لقيت الكلمة دي هتبقى مين؟ مصمم الألعاب. يبقى بيبتكر ألعاب إلكترونية. هو مين؟ مصمم الألعاب. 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 تالت حاجة عندي مطور التطبيقات. مطور مين؟ التطبيقات. يبقى مطور مين؟ التطبيقات. مطور التطبيقات ده بيعمل ايه؟ بيصمم تطبيقات الهاتف، الابليكيشن اللي عندك على التليفون، الالعاب اللي عندك على التليفون، او الابليكيشن اللي هو التليفون ينفع يستخدمه. يبقى هنا مطور التطبيقات بيعمل ايه؟ بيصمم تطبيقات الهاتف. يبقى مطور التطبيقات بيعمل ايه؟ بيصمم تطبيقات الهاتف. طيب يبقى كده لو لقيت كلمة تطبيقات كده بقى شوف علمها بمفاتيح، لقينا كلمة تطبيقات يبقى اسمه مطور تطبيقات. لقينا كلمة تطبيقات يبقى اسمه ايه؟ مطور التطبيقات. لقينا كلمة تطبيقات يبقى اسمه ايه؟ مطور التطبيقات. طب لو لقينا كلمة الألعاب يبقى كده بيبتكر ألعاب جديدة. ده كده بيبتكر ألعاب ايه؟ جديدة. طب لو لقيت كلمة ألعاب يبقى كده اسمه ايه؟ مصمم الألعاب. ده كده اسمه ايه؟ مصمم الألعاب. يبقى مصمم الألعاب بيعمل ايه؟ بيبتكر ألعاب جديدة. مصمم الألعاب بيعمل ايه؟ بيبتكر ألعاب جديدة. لقيت كلمة برامج يبقى مبرمج الحاسوب. لقيت كلمة برامج يبقى مبرمج الحاسوب. صانع المحتوى الرقمي، ودي شغلانة هتعجبك قوي، البلوجر. بس اوعى في الامتحان تكتب له بلوجر. هو اسمه ايه؟ صانع المحتوى الرقمي. بيعمل ايه؟ ده بيقدم محتوى على الانترنت، والمحتوى ده بيفيدك انت. زي مثلا مدرس بينزل الفيديوهات بتاعته، ده كده بيفيدك. مثلا واحد او واحدة بتنزل لك كل يوم معلومة جديدة، معلومة عن الاكل، عن التعليم، عن الشرب، عن مثلا الاماكن اللي احنا بنسافر فيها. فهنا ده كده بيفيدك. فده كده اسمه ايه؟ صانع المحتوى الرقمي. ده كده اسمه ايه؟ صانع المحتوى الرقمي. صانع المحتوى ايه؟ الرقمي. صانع المحتوى ايه؟ الرقمي. بيعمل ايه؟ بيقدم محتوى على الانترنت. بيقدم محتوى على ايه؟ على الانترنت ووسائل التواصل الاجتماعي. ووسائل التواصل مين؟ الاجتماعي. ووسائل التواصل مين؟ الاجتماعي. بيفيد بيه الناس. بيفيد بيه الناس.
عندي مهنة كمان اسمها مهندس الطاقة المتجددة، وخلي بالك بقى بيقول لك هنا يجي سؤال، والسؤال ده معظمكم ممكن تغلطوا فيه. يقول لك ما العلاقة بين مثلا هنا مهندس أو المهندس والبيئة. في حد يقول لي يا ميس المهندس بينظف البيئة، المهندس بيلوث البيئة. لا، ما ينفعش طبعا، مش دي الإجابة. الإجابة اللي احنا عايزينها هي مهندس الطاقة المتجددة بيعمل إيه؟ بينتج طاقة نظيفة عشان يحافظ على البيئة من التلوث. يبقى مهندس الطاقة المتجددة بيعمل إيه؟ بينتج طاقة نظيفة عشان يحافظ على البيئة من التلوث. بينتج طاقة نظيفة عشان يحافظ على البيئة من التلوث. يبقى مهندس الطاقة المتجددة بيعمل إيه؟ بينتج طاقة نظيفة. بينتج طاقة إيه؟ نظيفة عشان يحافظ على البيئة من التلوث. يبقى مهندس الطاقة المتجددة بيعمل إيه؟ يبقى مهندس الطاقة المتجددة بيعمل إيه؟ بينتج طاقة نظيفة بتحافظ على البيئة من التلوث. ميس بنتي بتقولي طاقة نظيفة، طاقة نظيفة إيه؟ يعني إيه طاقة نظيفة؟ أقول لك حبيب قلبي، الكهرباء. تمام؟ الكهرباء هنا إحنا خدنا عارفين حاجة اسمها طاقة كهرومائية، بجيب كهرباء من المية. طاقة الرياح بجيب كهرباء من الهواء. طاقة شمسية بجيب كهرباء من الشمس، أهي دي اسمها طاقة نظيفة. طيب الكهرباء اللي بجيبها مثلا من السد العالي، هل الكهرباء دي هتنفعني؟ الكهرباء اللي انا بجيبها من السد العالي، هل الكهرباء دي بتطلع لوحدها ولا لازم مهندس ينتجها؟ لا يا ميس، لازم مهندس ينتجها. طيب الكهرباء اللي بتتجاب من الشمس او الرياح هتطلع لوحدها ولا لازم مهندس يعملها؟ لازم يا ميس مهندس ينتجها. ده اسمه ايه؟ مهندس الطاقة النظيفة. فالطاقة النظيفة هنا المقصود بيها ايه؟ المقصود بيها الطاقة المتجددة اللي حضرتك كنت بتاخدها الترم الاولاني، اللي هي طاقة شمسية، طاقة الرياح، طاقة كهرومائية. طاقة شمسية، طاقة الرياح، وطاقة كهرومائية. المهن دي محتاجة المهارات كتير. طيب ايه هي بقى المهارات؟ هنا خلي بالك من حاجة، انه المهن دي محتاجاني اعمل 3 حاجات. اولا لازم ان انا استخدم التكنولوجيا، لان كل المهن دي بتعمل ايه؟ بترتبط شغلها كله اصلا معتمد على التكنولوجيا. اذا المهن دي محتاجاني اعمل ايه؟ استخدم التكنولوجيا. تاني حاجة لازم افكر. يعني اعمل ايه ميس؟ ما انا على طول بفكر. هقول لك لا، ده لازم تفكير ابداعي. ايه مش تفكير ابداعي دي؟ يعني لما افكر اطلع افكار ما طلعتش قبل كده. هو ده التفكير الابداعي. يبقى كده لازم يكون في استخدام التكنولوجيا، تفكير ابداعي، عمل جماعي. يبقى لازم يبقى فيه ايه؟ استخدام تكنولوجيا، تفكير ابداعي، عمل جماعي. لازم يبقى فيه ايه؟ استخدام التكنولوجيا، تفكير الابداعي، عمل جماعي. استخدام التكنولوجيا والتفكير الابداعي والعمل ايه؟ الجماعي. يبقى تاني لازم يكون عندي ايه؟ استخدام التكنولوجيا والتفكير الابداعي والعمل الجماعي. عمل جماعي لازم كلنا نتعامل مع بعض، ما ينفعش نشتغل انا لوحدي بس، لا. عشان اطلع الشغل باحسن شكل وباحسن حال لازم ان احنا نعمل ايه؟ لازم اننا نشتغل كلنا مع بعض. يبقى كده نحتاج المهن دي لايه؟ اولا استخدام التكنولوجيا، لازم تفكير ابداعي، لازم عمل جماعي. يبقى لازم نعمل ايه؟ استخدام التكنولوجيا والعمل الجماعي والتفكير الابداعي. يبقى المهن دي محتاجة المهارات ايه هي؟ استخدام التكنولوجيا والعمل الجماعي والتفكير الإبداعي. كل المهن دي هتقود العالم في المستقبل. يعني في المستقبل هيبقى العالم بشكل تاني خالص بسبب المهن دي، ومن غيرها ما اقدرش اعيش. عشان كده لازم دايما ان انا احترم المهن دي، عشان لكل مهنة دور. طب خلي بالك بقى من حاجة، اللي حط الأساس للمهن التكنولوجية دي هو مين؟ قالك مسلمين كانوا عايشين زمان، من العلماء المسلمين. طيب مين هم؟ قالك زي عندي ابن الهيثم والخوارزمي. ابن الهيثم ده هو اللي وضع علم البصريات اللي هو علم النظر. الخوارزمي ده مؤسس علم الجبر اللي هي الرياضة اللي انت بتاخدها، الجمع والطرح والضرب والقسمة. والزهراوي ده مؤسس التكنولوجيا، ده من الناس اللي هي أسست التكنولوجيا. قالك ما زال لحد دلوقتي العالم بيستفيد منها، فلولا ان الأساس اللي حطوا العلماء دول ما كانوش عرفوا يستفيد منها باقي الناس خالص. تمام؟ يبقى إذا هنا العلماء المسلمين زي مين؟ ابن الهيثم والخوارزمي والزهراوي. ابن الهيثم والخوارزمي والزهراوي عملوا ايه؟ وضعوا أسس علمية. وضعوا أسس ايه؟ علمية. وضعوا أسس ايه؟ علمية. مين هم العلماء؟ ابن الهيثم والخوارزمي والزهراوي. مين هم؟ ابن الهيثم والخوارزمي والزهراوي. وضعوا أسس ايه؟ وضعوا أسس علمية. وضعوا أسس ايه؟
علمية ما زال العالم بيستفيد منها، ما زال العالم بيستفيد منها لحد دلوقتي، لحد الوقت الحاضر. تمام. فهنا بيستفيد من تقنيات الحديثة اللي قدر ان هو يخترعها الانسان، اخترعها بفضل العلماء المسلمين دول. طيب زي ايه التقنيات الحديثة؟ قال لك زي ذكاء الاصطناعي، روبوتات، طاقة متجددة. يبقى زي مين؟ ذكاء اصطناعي، روبوتات، طاقة متجددة. يبقى زي مين؟ زي الذكاء الاصطناعي، روبوتات، وطاقة ايه؟ متجددة. وطاقة ايه؟ متجددة. كل الحاجات دي قامت على الاساس ده. تمام. بكده خلصنا الدرس بتاعنا النهارده والحمد لله. معلش لو طولت عليك، اشوفك على خير المرة الجاية ان شاء الله. حبيب قلبي، تصبح على خير، مع السلامة.